واللي صار ذاك اليوم كل فعل ردة فعل له. واليوم عهد وبالعباس ابو فاضل، طلقه واحدة ما تصير في الولاية ما دامنا عدلين. زين، بس راح اقول لك شغله، راح اقول لك شغله. لو يطلع جميل الحاتم من دقيقة واحدة، اسمع، برخصتكم خليني اسولف دقيقة واحدة. ما اعطيها بعنوان، لو باسم شيخ، لو باسم سيد، لو عطوه، لو هزه. انا بالنسبة لي على عيني وعلى راسي، بالنسبة لي. نعم، قلت له سيدنا الوقت مدتنا ضيق. شيخنا، بس خلينا نكمل، تنتهي مدتنا، واحنا بالنسبة لنا بالقانون وياهم، القانون يدور عليهم. ثق بمحمد، راح اقول لك شغله، باكر الظهر عندي اجتماع وبعاد نحدده، نزل بيان ويا شيوخ عشاير عتاب العموم، وراح يقعدون يقررون، ولا انا اطلع من الطريق ولا اخواني يطلعون من الطريق. هاي عربنا وهذول اخواننا. زين، بس ثق بمحمد، الولاية بامان، واللي يريد يطلع الشغلة خليه يطلع، واللي يريد يفتح محله خليه يطلع، واللي يريد يداوم يطلع الوظيفة. زين، وهذا كلام مشدود عليه رايه العباس. هذا الكلام اللي حكيته انا يخص ابناء المدينة كلها ما عدا الحق. صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.